السلام عليكم، وياكم جعفر العراقي. اذا كانت عندك مشكلة تطبيقات اندرويد وتريد ترجع للاصدارات السابقة بسبب انه اكو ميزة بالاصدارات السابقة انه واختفت بالاصدارات الحاليه، شلون راح تقدر ترجع؟ هذا الموقع راح يوفر لك كل الاصدارات والبرامج اللي متوفر على اندرويد. الموقع اسمه APK Mirror، راح اخلي رابط الموقع اسفل وصف الفيديو. اتصفح الموقع وادور على البرنامج اللي انا اريده. مثلا عندي هسه برنامج فيسبوك، من انزل جوه بالموقع وادور على الاصدارات، هنا موجود عندي مثلا فيسبوك 66، الاصدار مالته 66.0.0.0.57. شلون راح اقدر احمله؟ اضغط على نافذة التحميل وانزل جوا بال download، راح ادور على ال download مالته. هنا مثل ما تلاحظونه. موجود ال download، اضغط على download، انتظر ثواني راح يتم تحميل البرنامج. لهنا انتهى موضوعنا لهذا اليوم. تحياتي لكم، جعفر العراقي. اذا كان عندكم اي سؤال او استفسار تقدرون تراسلوني.